الراجل ده قرر يعمل حاجة غريبة جدا. جاب كل سراويله القديمة وقال لك مش هرميهم، لا، هعمل بيهم حاجة مفيدة. بصوا معايا. بدأ يقطعهم ويخلطهم في آلة مخصوصة، وبعدها بدأ يحكهم بخيوط طويلة، وكل ده عشان يعمل مفاجأة لصاحبة البيت، القطة بتاعته. بس قبل ما أفرجك على النتيجة النهائية، لو بتحب القطط أو بتحب الابتكارات الغريبة دي، دوس لايك للفيديو واشترك في القناة في خلال 3 ثواني. 3، 2، 1. ويا رب يكون يومك كله حظ وسعادة. بكره إن شاء الله. يلا بينا نشوف. شوفوا الشغل المتقن ده، عمل لها سرير شيك ومريح من غير ما يشتري حاجة من بره. لو شكله عجبك حط قلب في الكومنتات وشاركه مع أصحابك اللي بيحبوا القطط.